صح عن النبي عليه الصلاة والسلام مبينا خطورة الظلم. قال عليه الصلاة والسلام: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة بهما. قالوا: وما بهما يا رسول الله؟ قال: ليس معهم من الدنيا شيء، ليس معهم من الدنيا شيء. ثم يناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب: أنا الملك، أنا الديان. ثم يقول الله جل وعلا: لا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة ولا لأحد من أهل النار، ولأحد من أهل النار عليه مظلمة حتى أقصها منه، ولا ينبغي لأحد من أهل النار أن يدخل النار ولأحد من أهل الجنة عليه مظلمة حتى أقصها منه، حتى اللطمة. حتى اللطمة يعني الكف على الوجه، هذه اللطمة، لطمة الوجه يعني الضرب. ضربت إنسانا لطمته على وجهه. قالوا: يا رسول الله، وكيف ذاك وهم إنما جاءوا بهما، ما معهم شيء؟ يعني لما سألوا ما بهما قال: ما معهم شيء، لا دراهم ولا دنانير ولا ذهب ولا فضة. قالوا: يا رسول الله، كيف يعني القصاص؟ قال: إنما بالحسنات والسيئات. قال: بالحسنات والسيئات يعني القصاص من الحسنات والسيئات. فحسناتك تذهب إلى المظلوم، فإذا فنيت أخذ من سيئات المظلوم فكبت على حسنات الظالم. وهذا يؤيد ما جاء في الحديث الصحيح: أتدرون من المفلس؟ قالوا: يا رسول الله، من لا درهم له ولا متاع، هذا هو المفلس. فقال عليه الصلاة والسلام: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. الله المستعان. لذلك كان النبي عليه الصلاة والسلام يحث الناس بأن يتحللوا من هذه المظالم ويطلب البراءة منها قبل أن لا يكون دينار ولا درهم، وإنما حسنات وسيئات، وإنما حسنات وسيئات. ولذلك الظلم من أخطر الذنوب ومن أفظعها، فعلى الإنسان أن يتقي الله وأن لا يلقى الله ظالما.